من كل ذنب وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أجرني من النار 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 اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم صل على سيدنا محمد عبدك والنبيك ورسولك النبي الأمي اللهم أنزله المقعد المقرب إنك يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد عدد في علم الله صلاة دائمة في دوائم ملك الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد سيف الله القاضي اللهم صل على سيدنا محمد سيف الله القاضي اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبعدد كل علة وشفاء ويشفي صدور قوم المؤمنين وإذا مرضت فهو يشفي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على إلياسين سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوا خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني